بروفايلنا بجا ملكت كمسبنا كميجرنا إنا ريبورت نقبر مجمري خا كميجرنا إنا خندلو تانا خيلتي كوبرايت لهذا فيديوهات ويدمو نو إنسوس بروفايل زبالنا كميجرنا خم ندفو كريوكم يزرزر حبريتانا مراي مجمري سبسكرايب لايك شير ناقوركم بيتساوكنو الشي مجمري خم تري ولا لهم بروفايل لمساتنا كم زي اللي المتسنة تغزعت ما تخم تري ولا لهم لنا زي تعيلوا له كل فيديوهات كي حق فيسبوك للتحاسة جنزك سر حي خيلي يبلو ما تخم تري ولا لهم مالتيو سلازي انت هنجبرني إنا مجمريا تي فيسبوك جنزب أي سرحي إلو فيديوهات قاصعنا لله أي حيونا لله حنت بحنتي كنت فول لنا مالتي أفتاري بيو للمناعتي هم تري ولا لهم زيهم بمليون نايس فيديو يوم مالتي إيديت كيرال تتقنكو ومنا زيهم بمليون هم تري ومن لهم أفت سلسة نتوعاتينا تحت مالتي فيديو من أوري الفيديو من أتوشتي كاو تحت نيريوه سلسة نتونك كاو نايدي اللي ملك منك أمو كنت قرنا دليه نقبرن ماتي كلن تغلالا أسرت سلسة فيديو أي نيران أسر سلسة فيديو حنت بحنتي دلي تين مالتي نسخاتكم بون عاوزي لغرو لكم إن حرد أنا يسب فيديو خوينو دلتوه مالتي نابع لكم فيديو تخوينو كي تدلتوه مخنياتنا علىكم فيديو زلو بقي قايد فيسبوككم إلكم زلو ويبخالي عينة تنبر بت فيديو مخنيات أيخوني مالتي حجتري والله كل زي نايس فيديو يمزمور همزي ناي بتشا كخالي لهم تأخوه كفيسبوك التقصت إيديت كير لا تخوه زي كاو لايف سكرين ريكورد كير قوري لا تخوه أيوز فيديوهاتكم تري ولا لهم لنا بسين كزي فيديوهات زي جنزب محساب جمير زنابرة فيسبوكي محساب أو قاري صلوا مالتي هم تري ولا لهم نعم ساجرهم كلن حنت بحنت تدلتوه حازلنا فيديوهات ويدومو نايس فيديوهات ديليتنا مسودانا هجي ريبورت خنقبر لهم هنا مجمريا اتي قصعات زلنا سكرين شات نقبرو معتنا وداشبوردنا ناتو من قصال همزي لهم مسألنا يمو أبزيا مالتي وزا بتشاملك الزهرة النازية أبزيا كليك نقبر عن تجزي كاو كمزي لتساقمي رئينا ما تخمتري ولا لهم زي بتشاملك تيوني بروفايل بمقصال دمو أو مونيتايزيشن ليميتد إلنا له ماتي زي سكرين شات نقبرها ماتي تساقم الشي هانتي زي سكرين شات نقبر بمقصال دمو أفتا مونيتايزيشن أم مونيتايزيشن ديول همز كرنا حانتك زي كليك كرنا نأتمو زي وينتري ولا لهم مالتيو كلمز كرنا سكرين شات نقورو مالتيو كل التوالو بمقصال أوزي مالتيو أوزي find out more زول زلو أوزي حانتك زي كليك نقبرمو كامز كرنا أوزي دمو كمز كرنا سكرين شات نقبر مالتيو سلستا كاو همز كرنا نملس حدا جزء بمقصال أبزي ريفيو ليفل إن حردها اللي فينو زي تدلته فيديو لنا مالتيو زي ياو قطعا حجي اللي صراحة هو فيديو ناوي عليه أوريجينال فيديو يمكن ياو أي حسل لها بأن كل صراحة أي فيديو أي حلو النازي أكيد اللي تاي خيري مالتينا الشي كاو خلاص سكرين شات كرنا زين ودينا نينا بمقصال لو ريبورتنا نعتو مع بروفايلنا نعتو بمقصال لو زي سلسة سرزناتو كاو هنزلنا نشتين تحت ورد نبلمو أوزي help and support level أوزي مسكت بمقصال أوزي ملكت لقورا لكم أوزي أنا عتو الشي كاو دمو أوزي بتحت النيو مالتيو أنا عتو مشتين نسبيو الشخاو هم ذكرنا للعددي نبلوما أوزي مالتي وزان ملكت كير لكم درلخو أوزي أنا سكت كاو أتي فيسبوكنا بروفايل دي بيج من يمقانو نتحط بروفايل كوينو بروفايل نسكت بيج كوين دمو بيج معنفس لزيناتي بروفايليو أوزا بروفايل تو أوزي مالتي يسكت الشي كاو أتي صحف نأتي له معناتي تصحف كوب جرنا ينسنحمو كوب جرا يسنح له صاد أبيها من دقيرة بوست خجر عيا تري ولا لها
እሺ ብምቕጻል እቲ ስክሪንሻት ማለት እዩ ስክሪንሻት ዝገበርናዮ እቲ ፀገም ኣብዚ ናይ ፎቶ ንኣቱ እሞ ስክሪንሻት ነእትዮ ማለት እዩ። እሺ ከምቲ ትሪእዎ ዘለኹም ማለት እዩ ሰለስተ ስክሪንሻት ገይረ ኣእትየን ኣለኹ። ሓንቲ እዚኣ ርአይወታ ፕሮፋይል ተርኢ ብምቕጻል ደሞ እቲ ፀገማት ተርኢ ማለት እዩ ትሪእዎ ዘለኹም ቀይሕ እውን ኢሉ ኣሎ። ብምቕጻል እቲ ዕንቋይ ንኸኣቢለ ከምዚ መፂኡሊ ማለት እዩ ሰለስቲአን እዚአን ስክሪንሻት ትገብርዎ ማለት እዩ ፀገማት እንታይ እንታይ ምዃንና እዚኣ ጌርና ምስ ወዳእና መጨረሻ ትፅሕፉ እውን ኣብዚ እኒአኩም ማለት ትሪእዎ ኣብ ኮሜንት ከቕምጠልኩም እየ ኮፒ ጌርኩም ወሲድኩም ኢኹም ናብዚኣ ተእትይዎ መጨረሻ ኣብዚኣ እኒኣ ሴንድ ትብል ናብዛ ሴንድ ልብል ንኣቱ ማለት እዩ። ኣይዋ ሕጂ ረአይዋ ማለት እዩ ወዲእና እኒአና ሪፖርት ጌርና ማለት እዩ ክብራት ፋቴና በዓሉ ጊዜ ምስ ኣኸለ ክኸፍተልና እዩ ማለት ከምዚኣ ጌርኩም ሪፖርት ክበሪኢኹም ይቐኒሉ።